Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Alors اليوم جيت جبت لكم la recette تاع هذا الخبز، ماهوش خبز الفوكاشيا بصح يشبه له شوية. Bon، عندنا هنايا 250 غرام تاع la farine، وعندنا مغرفه كبيرة تاع خميره، نص مغرفه سكر ونص مغرفه ثاني تاع ملح، ولا ديروا عينكم ميزانكم، وديروا 3 مغارف زيت زيتون، ونطموا هاد العجينة كامل بالماء، نليموها حتى تولي لنا une pâte. ومن بعد نحطوها تخمر لنا، خلوها تتخمر من 15 دقيقة حتى 20 minutes. وما تنساوش تغطيوها papier film ولا هذا الغطاء الشفاف كيما اللي عندي انايا. ومن بعد نديغازيوها pour la première fois، نزيدو نعاودو نخليوها تخمر، نزيدو نديغازيوها pour la deuxième fois. ومن بعد la troisième fois نحلوها كيما راكم تشوفوا في فوق papier cuisson، نديروها في البلاطو ونزيدو نعاودو نحطوها تخمر. ومن بعد نديكوريوها، واش عندكم خضرة في الدار، واش عندكم fromage، peu importe واش كاين، ونديروا لها زيت زيتون من فوقها ونحطوها طيب في ال four ونقطعوها وناكلوها شهية طيبه. وهنا نكونوا لحقنا نهاية la vidéo، نتمنى ان الوصفة تكون نالت اعجابكم. ما تنساوش تخلونا abonner و commentaire و j'aime وتبعثوا هذا la vidéo لحبابكم، ودمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.